السلام عليكم، مرحبا بكم، تحياتي اليكم جميعا اخواني، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة عيدكم كذلك. حبيت نهضر على الاتحاد الجزائري لكرة القدم وين اختار لقاءات الودية والتحضيرية لكأس العالم. اختار لقاءات قوية جدا، اختار يلعب مع الأوروغواي يوم 31 مارس، وقبل كأس العالم راح يلعب مع هولندا. حنايا عندنا منتخب او فريق متواضع، متوسط المستوى، ماناش يعني في القيمة تاع فرنسا ولا انجلترا، ايطاليا، اسبانيا، ماناش في المستوى هذاك، المانيا. انا في المستوى المتوسط. déjà هما في القرعة حاطيننا في المستوى المتوسط. تحضيرك في مرحلة مهمة جدا، 3 اشهر قبل المونديال، تلعب مع منتخبات قوية باش تقيس المستوى نتاعك كي يكون مازال لك عام 9 شهور للمونديال، دورة مهمة كما كأس العالم. قيس المستوى نتاعك مع منتخبات كما الأوروغواي وكما هولندا. دوك نتايا كي تروح تلعب معاهم، تروح تلعب مع هولندا قبل كأس العالم، تلعب لها كاع واش عندك. هو عندك المونديال، راح تلعب مع الارجنتين والنمسا والاردن، عندك مونديال موراه، تحط كاع واش عندك، او تكون عيان، يكون عندك les blessés، يكون هذا لقاء تحضيري ماهوش مهم. تلعب بالعقل، هاو يماركي لك 7 ولا 8 كيما صار لتونس المونديال اللي فات، لعبوا مع البرازيل خسروا ب5 ولا 6 ولا. باش تخسر ب5 اهداف ولا 6 قبل دورة مهمة كيما كاس العالم ماشي حاجة مليحة. لازم التحضير هذا يكون تدريجي. راك 3 شهور، مرحلة مهمة جدا. كي يبقاو لك 15 يوم للمونديال تكون في مرحلة أهم، لازم تخدم على المستوى البدني، المستوى التكتيكي، لازم إصابات ما يكونوش، المستوى الفني، لازم تلعب على عدة أمور، ولازم المعنويات خاصة على المستوى الذهني. تا كي تخسر ب5 ولا 6 راح ما راحش راح تبدا مونديال بمعنويات منحطة. و80% في كرة القدم من القوة ومن التحضير اللي يكون عندك هو معنوي، ماهوش من بعد باش يجي التحضير البدني، psychologique وتحضير تكتيكي. اذا اختيار الاوروغواي مع la Hollande هو خاطئ جدا، لان في 2010 كنا اخترنا، حضرنا امام منتخبات اقوى منا، ما نقولش قوية ولكن اقوى منا. لعبنا مع صربيا في شهر مارس، خسرنا 3، ولعبنا قبل لعبنا مع ايرلندا، رحنا لهم لايرلندا قبل المونديال تاع 2010، خسرنا 3، درنا مونديال كارثي. في 2014 كي كان هاليلوزيتش درنا وين ربحنا 2-0 مع صربيا في مارس، وكيف قبل كأس العالم لعبنا لقاء مع أرمينيا ربحنا 3، ومع رومانيا وين المستوى تاعهم متوسط متقارب مع المستوى تاعنا، تقدر يعني تقيس القوة نتاعك وتقيس التحضير تاعك. مع رومانيا ربحنا 2-1، et ben درنا مونديال في القمة، ورحنا للدور الثاني ولعبنا لقاء رائع مع المانيا. donc حنايا لعبنا مع نيجيريا في la Coupe d'Afrique، tir cadré ما كاش، قذفة مؤطرة ناحية المرمى ما درناهاش. تروح تلعب لي مع الأوروغواي، تلعب مع la Hollande. مع هذا نتمنى كل التوفيق للمنتخب الوطني. السلام عليكم.